السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الكور ديالنا ديال لا بوليسيون باش من بعد ان شاء الله ندوزو لي زيكزارسيس. دونك دابا غادي نشوفوا لا بوليسيون ديال التخوازيام ميليو ناتوريل هو لا بوليسيون دو سول. دونك شفنا لا بوليسيون دو لير، شفنا لا بوليسيون دو لو، دابا غنشوفوا تخوازيام ميليو كما قلت لكم هو لو سول. وخاص ضروري دير معايا ملخص ديال هادشي اللي كنقول وتخليه عندك في الدفتر ديالك باش تقاد هادشي باش نبداو ان شاء الله لي زيكزارسيس وهو الملخص باش تراجع ليكزامان ناسيونال. دونك شنو هو لو سول؟ لو سول هو لا كوش سوبرفيسيال ديال لا كروت تيرستر، الطبقه العلويه ديال الكره الارضيه. شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها كائنات حيه. شنو كنلقى فيها؟ كنلقى فيها لا فون اي لا فلور. دونك عقل معايا بحال هكا. دونك لو سول هي الطبقه العلويه ديال الكره الارضيه، سي لا كوش سوبرفيسيال دو لا كروت تيرستر. دونك عندي هذه هي مثلا واحد المورسو دو لا تير. دونك الطبقه العلويه هذا كيمثل هو لو سول. متفقين؟ شنو فيه؟ فيه دي زيتر فيفون، فيه كائنات حيه. بحال اش؟ فيه لي زانيمو شكون هما لا فون. ولي فيجيتو شكون هما لي فيجيتو؟ هما لا فلور. صافي؟ تري بيان. دونك الا كان لو سول بولوي، الا كان هاد لو ميليو بولوي، واش غنلقى هاد لي زيتر فيفون؟ بيان سور ما غنلقاش هاد لي زيتر فيفون. دونك شكون هما لي بوليون ديال لو سول؟ هادشي خصني نعرف. خصني نعرف شكون هما لي بوليون ديال لو سول. ديما خصني نعرف لي بوليون. متفقين؟ تري بيان. لي بوليون ديال لو سول. اول بوليون، البوليون نيميرو 1 شكون هو الليكسيفيا. شنو هو الليكسيفيا؟ غنشرحو هنا. عندنا مثلا دابا هذا قلنا هذا مثلا هذه لا سيرفاس تيرستر هي هذه. صافي؟ وعندنا هنا مثلا عندنا ديشارج. هذا اون ديشارج هو المطرح. ديشارج هو ليو دو ستوكاج دي ديشي. هنا عندنا لي ديشي، هنا عندنا لي ديشي. متفقين؟ دونك اوتوماتيكمون ملي كنحط لي ديشي شكون اللي غيجيو لي ميكروب. دونك هنا غيكونوا عندنا دي ميكروب. صافي؟ تري بيان. دونك من غتجي المياه ديال الامطار لي زو دو بلوي ولا الماء ديال الندى الغوزي، الماء ديال الندى، شنو غيدير؟ اوتوماتيكمون غيعطيني هنا واحد ليكيد او نيفو ديال لي ديشي. دونك الديشي غيولي فيهم دي ليكيد، غتوليو ايميد فيهم ليميديتي. وحنا قلنا بان لي ديشي ديال المغرب باش كيتميزو بالهيميديتي، فيهم الرطوبه. تري بيان. دونك اول حاجه هذاك لو غيجمع ليا لي ميكروب، حيت الجراثيم اون فوا كتحط الماكله، كتحط الماتير اورغانيك، كيجيو لي باكتيري، كاينين لي شامبينيون. متفقين؟ دونك هادو كلهم كيجيو لهنايا. اون بلوس هاد لي ديشي ممكن يكون فيهم لي ميتولور. اون بلوس ممكن يكون عندنا لي ميتولور. ديجا كنت درت عليهم لي ميتولور فين؟ في الفيديو ديال بوليسيون ديالو. بحال اش؟ بحال البلون، بحال الزئبق، الميركور، بحال الفير. فين كنلقى هادو؟ كنلقاهم مثلا في لي باتري، البطاريات، بحال الحجر ديال التيليكوموند، هذاك فيه دي ميتولور. تري بيان. دونك تخيل معايا عندك الديشارج فيه لي ميتولور، فيه لي ميكروب، كتهبط الماء ديال الشتا ولا ديال الندى. متفقين؟ وكيديروا ترونسبور ديال من؟ ديال هاد لي زيليمون. هاد لي زيليمون فين كانوا في الديشارج. شنو غيوقع لهم؟ غيوقع لهم لانفيلتراسيون وغيهبطوا لو سول. دونك هنا غيهبط واحد الليكيد فين؟ في لو سول. هنا غيهبط واحد الليكيد. شو كيتسمى داك الليكيد؟ هو الليكسيفيا، هو العصير ديال النفايات. دونك هذاك لو جو كيكون غيش بلي ميكروب وغيش بايش بلي ميتولور. اوتوماتيكمون شنو غيدير لهاد لي زيتر فيفون؟ دونك لا فون بلس لا فلور مالها هاد لي زيليمون غيموتوا.
ولو سول ما غيبقاش صالح للزراعه. دونك اول اليمون ممكن يشكل خطر على منع لو سول هو ليكسيفيا. دونك شنو هو ليكسيفيا؟ ليكسيفيا سي ان جو بولوي، سي ان جو بولوي كيفاش داير؟ ريش en germes pathogènes، غني بالعناصر الممرضة، riche en germes pathogènes. C'est un jus pollué, riche en germes pathogènes et les métaux, quels métaux? Les métaux lourds. L'Ixivia, c'est un jus pollué, riche en germes pathogènes et les métaux lourds. Ce qui veut dire problème au niveau du sol, donc tue les êtres vivants. Donc أول عامل كيقتل les êtres vivants ديال le sol ولا كيدمر le sol هو شكون؟ هو bien sûr l'Ixivia. Très bien. Deuxième élément اللي ممكن يدير destruction ديال le sol شكون هما les énergies nucléaires. Énergie nucléaire. Les éléments radioactifs باش شنو كيديروا؟ libération ديال les rayonnements. إلا وقع libération ولا وقع désintégration au niveau ديال le sol هادوك les êtres vivants ديال le sol كيموتوا. يعني أي تربة كانت فيها l'énergie nucléaire ما بقاش صالحة للزراعة. صافي غنسى ديك التربة. علاش؟ حيت كيكونوا فيها les rayonnements وهذوك les rayonnements كيقتلوا les êtres vivants. جميع les êtres vivants كيموتوا. العامل الثاني شكون هو l'énergie nucléaire. متفقين؟ très bien. troisième élément هو شكون؟ هو l'utilisation ديال من؟ des pesticides. لاش كيصلحوا لي بيستيسيد؟ هو كندير واحد لوت contre les insectes. المبيدات الحشريه. كنستعمل المبيدات الحشريه باش كنقتل لي زانسيكت، ولكن او ميم طون هاد المبيدات الحشريه كيقتلوا لي زيتر فيفون ديال لو سول. وكنعرف بان لي زيتر فيفون ديال لو سول كيديروا مينيراليزاسيون ديال لو سول كيصاوبوا لي سيل مينيرو. دونك هاد لي بيستيسيد كيقتلوا لي زانسيكت. مثلا دابا عندك واحد البلونط مثلا ديال المايس، عندك واحد النبات ديال الذره، ديك النبات ديال الذره كيجيو دي زانسيكت كيتغداو على الذره، دونك الغوندومون ديالك كيكون فابل. ولكن او ميم طون ملي كتستعمل لي بيستيسيد في نفس اللحظه كتقتل لي زيتر فيون ديال لو سول. دونك استعمال المبيدات الحشريه عنده واحد لامباكت. كنديروا لوت كونتر لي زانسيكت، متفقين؟ ولكن هاد لي بيستيسيد هما دي كونسيي. ممكن ندير واحد لوت بيولوجيك، هادي ما خداماش، هادي كتسمى لوت شيميك. هادي كتسمى نكتبها لكم هنا كتسمى لوت شيميك. ممكن نستعمل لوت بيولوجيك. هادي زوينه، هادي لوت بيولوجيك. هاد لوت بيولوجيك اسيدي زوينه. هو كندخل دي زانسيكت كياكلوا لي زانسيكت. مثلا عندي واحد لانسيكت اكس كيتغدى لي على هاد النبات ديال الذره على المايس، غندخل واحد لانسيكت كياكل داك لانسيكت اللي خلق لي المشكل. وفي نهايه المطاف شنو كندير؟ كنقتل داك لانسيكت اللي كنشكل لي البروبليم. او ميم طون هادو ما كيوقع ليهم والو. كتسمى لوت بيولوجيك. عقل لوت بيولوجيك كنستعملوها فين؟ في الدومين اغريكول، حيت هاد الشيء كامل كنهضروا على الدومين اغريكول. صافي. دونك هذا لوت بيولوجيك كنديروه فين؟ في الدومين اغريكول. كيفاش داير؟ اغريكول. صافي الشباب. دونك هادو مزيانين. الحاجه الرابعه اللي كتضر حتى هي بلو سول هو ليوتيليزاسيون ديال لي زونغري شيميك. علاش كنديروا لي زونغري اون جينيرال؟ سي بور لا fertilisation du sol. هاد لي زونغري شيميك كيعطيوني روندومون كبيره، ولكن في نفس اللحظه عندهم امباكت على لي زيتر فيفون. ممكن نستعمل لي زونغري ناتوريل كما كنا شفنا،
ملي كنا كنديروا الكومبوست برودكسيون ديال الكومبوست. دونك هادو هما لي بوليون ديال من ديال لو سول. كاين ليكسيفيا، كاين لينيرجي نوكليير متفقين، كاين ليتيليزاسيون ديال لي بيستيسيد المبيدات الحشريه كيدمروا ليا حتى هما التربه، وكاين ليتيليزاسيون ديال لي زونغري الاسمده الكيماويه باش كيعطيني واحد ديفلوبمون اللي كتكون امبورطون ديال لي زيتر فيفون. دونك عقل لي على هادو متفقين باش في لا فيديو بروشين ان شاء الله غادي نهضروا على لينيرجي نوكليير وغنهضروا على لينيرجي رونوفلابل باش نختموا هاد الجوج هادو نحيدوهم علينا، وغيبقى لنا اخر بارتي اللي هي بيان سور لي زانديس دو كونترول دو ميليو ناتوريل. وهكا غادي نكونوا كملنا لا بوليسيون دو سول باش ندخلوا لي زيكزارسيس. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو هذا، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.